عمرت السمارة الثانية. انا باش حمزة هو اللي بعد. هاي نكملوا نخدموا توا. شارجي تليفونك. Normalement شارج. انا بعد شوية باش نجم نعدي في البيت. يا نعيشوا يا ناكلوا يا نعملوا. اي c'est bon، هي كلموها. اهلا وسهلا، كونوا حي. وينك هارب عليا يا صديقي؟ 6 23 7 23. علاش شحال الكره الاخرى حليتوها زاد؟ ما عطيتوش. نطلع نعمل الارقام كيفاش هو 8 هو 10. السلام عليكم، السلام عليكم، يعطيكم الف صحة، بارك الله فيك، يعطيكم شعور خاص اكيد هكا ولا؟ فرحان ياسر، كل امل ان شاء الله نرفع الخسارة على غزة وندخل. انا كطبيب نقدم الواجب بتاعنا. اه، انت طبيب؟ اي، طبيب في اللجنة الطبية. ان شاء الله يا ربي ربي ينصرنا وينصرهم ونطمنوهم ونطمنوا اهالي غزة وان قادمون باذن الله للنصر. شكرا لك. ان شاء الله. يعطيكم الصحة. هذه من داخل الحافلة طبعا متجهة نحو فلسطين. إن شاء الله ربي معكم، يعطيكم الصحة. ناخذ كلمة على الطاير، شعور خاص أنك تشارك في قافلة تتجه نحو فلسطين؟ اكيد هو شعور خاص، هو شعور très spécial انه واحد تجيه فرصة كما هذه، تتسمى سباقين في سبب الحاجة. محظوظ أنت ربما. اكيد محظوظ، مش تو انه تتمتع بفرصه باش توصل لفلسطين، نقولوا فلسطين، باش تساهم في حاجة انسانيه على الاخر اخواتنا، فهذه فرصة مش الناس الكل لقاوها. عامين كاملين ممكن الناس تلوج عليهم ما لقاتهاش. واضح واضح واضح، شكرا.